موضوع حلقتنا لليوم هو الشخير وتأثيره على جودة النوم متاعنا اللي نصحقوا له بيان سور في شهر رمضان، سورتو بالنسبة للناس اللي يسوقوا يعملوا ديبلاسمون، اللي يعملوا مجهود بدني كبير في شهر رمضان، دونك يلزمهم يرتاحوا ويرقدوا نوم عميق باش ينجموا يتحملوا التعب هذاك علاش يحضر معنا اليوم الدكتور رضا بن عريف، أخصائي أمراض الجهاز التنفسي. عسلامة دكتور. عسلامة وإن شاء الله رمضانكم مبروك. عايشك دكتور. ان شاء الله مبروك الناس الكل على كل المسلمين. عايشك، ميرسي بوكو دكتور الموضوع يظهر لي تري امبورطون. الموضوع هذا مهم ياسر، خاطر هو المرض هذايا مش مرض، هو طبيعه في برشا الناس، خاطر مفروض عليهم ويشمل العديد من الناس، نقولوا نجم 10% من الناس. هذا الشخير اللي تعاني منه برشا عباد، ويأثر على حياتهم المهنيه، حياتهم الاجتماعيه، حياتهم الخاصه العائليه، ويحبوا يلقاو حلول. فاش يتمثل الشخير هذاك نعرفوا به؟ هو هاك الحس اللي نسمعوه منها، هو راقد، تسمع هاك الشخير، هاك الحس هذاك اللي يخرجوا الانسان راقد من نومه. نتيجه لشنو؟ شنية المشكله؟ هو نتيجه الارتخاء نتاع العضلات هذيك نتاع الرقبه، العضلات هذيك ترتخي ويضيق الممر هذاك الهواء اللي في الرقبه يضيق، ويصير هاك الحس هذاك اللي نسمعوه والانسان هو راقد. الاشكاليه الاسباب معروفه، الاسباب نتاعو هي معناها معروفه. شنو الناس اللي مشمولين به اكثر؟ نجدوا السمنه، نجدوا قصر الرقبه قصيره، نجدوا مشاكل على مستوى الانف، الناس عندهم انسداد في الشم، عندهم اللوزتين هذوك مفوقين، عندهم مشاكل معناها امراض القلب، امراض كذا، هذا كله ينجم، امراض الجهاز الهضمي، ينجم ياثر وينجم يتسبب في العمليه هذه، ينجم في الشخير هذا معناها ويقلق بالكدا. العلامه الاولى شنو هي المشاكل نتاعو؟ هي اضطرابات النوم. هي يعطي اضطرابات النوم هذيك الانسان عنده شخير، فانه باش يصير النوم نتاعو مضطرب، معناها باش يقوم معناها بصفه معناها منقطعه، ومش باش ياخذ النوم نتاعو هاك النوم العميق هذاك اللي يرتاح، النوم اللي يرتاح مش باش يتحصل عليه، النوم بروفون هذاك العميق، مش باش يتمتع به، ولهذا باش يصير نوع من التعب. التعب هذايا باش نشوفوه في اليوم، في النهار الخدمه نتاعو من الغدوه. بيان سور العبد اذا ما يرقدش بالكدا دكتور من الغدوه ما نجمش. اي نعم، باش يصير برشا مشاكل في عمله في نهاره باش يعديه، انه باسكو ما رقدش، هو ما عندهاش نوم عميق في الليل، فانه باش ياثر عليه في حياته اليوميه، باش يعديه راقد. الانسان تلقاه راقد في خدمته، الناس اللي تسوق تمشي مسافات بعيده، ما عندوش القوه باش طبيعي. الناس اللي هي تحتاج الطاقه باش تخدم، يعديه راقد في مكتبه، في سيارته، في الشاحن نتاعو اذا كان ماشي بعيد، وتمثل خطر على حياته. صحيح، هذا خطر كبير. هذه اضطرابات النوم هذيك نشوفوها نلاحظوها اكثر وتاثر اكثر في شهر الصيام، شهر رمضان. وانت تعرف شهر رمضان وشهر الصيام الانسان ما يرقدش في الليل، يميل اكثر للسهر، يميل اكثر للمقاهي، يطول في النوم معناها، وهذا كله باش ياثر، باش ياخذ نسبه كبيره من النوم نتاعو على حساب صحته، على حساب النهار، على حساب الطاقه اليوميه نتاعو. معناها شنو النصائح اللي نجموا نقدموها له السيد هذايا اللي هو معناها يعاني من الشيء هذايا؟ انا نقولوا في رمضان هو كله فوائد، رمضان هو كله فوائد، لازم نستغلوا الفوائد هذه. نجم الانسان خاطر برشا انواع هما، ثم النوع الشخير اللي هو عنده مشاكل، ما عندوش انقطاع في النفس، ما فماش الابنيتسوميه، انقطاع النفس بتاع 10 ثواني ما عندوش يشخر وكاهو، يكون النوم تاعو هذا يتاثر بطريقه اقل. وثم النوع اللي الشخير هذا يصاحبه انقطاع في التنفس اللي هو اخطر، الابنيتسوميه هذيك. والانقطاع في التنفس هذايا الخطوره نتاعو لما يصير برشا مرات الانقطاع هذايا، ويأثر فيه ويأثر على التنفس نتاعو، وينقص الاكسجين في الدم، ويكثر السي او 2 الغاز كربونيك معناها، وتكثر هاك انقطاعات النوم معناها، وزيد تاثيرات على مستوى الاكسجين، تاثيرات على مستوى الرئتين، مستوى القلب، مستوى ثم الناس توصلوا حتى يعملوا ضغط الدم من تلاه الشخير هذايا والانقطاعات هذه. بالنسبه للصيام، بالنسبه للصايمين هنا يختلف، يتبدل باش تتبدل عليه الماكله، باش يترسي معناها باش ياكل معناها في وقت معين، وهذا باش ياثر على الجهاز الهضمي نتاعو، وباش يصير التاثيرات على الحاجز هذاك باش ياثر عليه، باش يصير انقطاع في التنفس بزايد، وباش يسهر اكثر. ولهذا ننصحوا الناس هذوما ثم فيهم اللي يتكيف
الدخان يزيد ياثر، التدخين ياثر، ولهذا نسبه التدخين بطبيعتها في رمضان باش تقل، هذاك هو الفائده كبيره في رمضان، هذاك الفائده يزيد ينقصه في الليل، يبعد على المقاهي. المقاهي في الليل المفروض باش يبقى ساعتين في قهوه، كل الوقت هذاك اللي يعديه في القهوه يعديه يمشي، يعمل مشي بعد العشاء، بعد الافطار يعديه مشي، معناها يصير باش يسهل الهضم نتاعو، كي يسهل الهضم نتاعو فانه باش يسهل التنفس نتاعو، ينجم زادك يرجع يرقد باش يحصل نسبه كبيره من النوم اكل عميق هذاك اللي هو نجمو حشنا به في النهار. دونك عندنا المشي، عندنا التقسيط في الماكله، ماهوش باش ياكل معناها في وقت معين كل شيء، كل شيء لازم يقسط عشاه، يقسط الافطار نتاعو على 3 4 مرات باش يصير الهضم نتاعو بطريقه معناها طبيعيه بطريقه باهيه وما ياثرش على الجهاز التنفسي نتاعو، معناها ويقوم بالسحور نتاعو في وقته مع نوعيه الاكل زاد، نوعيه الاكل باش ما تصيرش اكل خفيف، اكل خفيف حشنا بنوع معينه فيتامينات تكون موجوده في الاكل، حشنا ببروتينات، حشنا بكذا، اي بالك المشروبات الغازيه هذول اطباء المعده يعرفوها، فهمت؟ دونك هنا يعوض بك السوائل، السوائل اللي هي احنا نقصناها برشا في النهار، لازم يعوضها في الليل، مع نقص التدخين فانه ينجم هو يتحصل على نوم معناها بشكليا متوازن، وينجم يكون في النهار في طاقه باهيه وفي طاقه ينجم يخدم، خاطر في النهار الخطر وين؟ خاصه عندك اللي يخدموا خدمه صعيبه، اللي يتنقلوا بشاحناتهم، يتنقلوا بسياراتهم للبعيد. ايوه ياثر عليه دكتور هو وحتى الافراد العائله زاد يتقلقوا. هذاك تاثير عائلي، لما يتقلق بالطبيعه الشخير مش ياثر عليه. هو شكون يجيب لك المعلومه؟ هو يجيب لك المعلومه، هو اللي يشوفه، اللي يعيش معاه، يقول لك هذاك خويا ولا اختي ولا بابا ولا كذا يشكر ياسر ما خليش نرقد، هو اللي يجيب لك المعلومه هو، فهمت؟ اما هو راقد حتى شخيره وقفه التنفس هو اللي حاطها غيره. شوف انسان متوتر متشنج على الاخر، ناقص نوم، مانك دو كونسونطراسيون زاده وكل شيء، التركيز ما فماش، ناقص نوم، ما يأديش واجبه على الاخر، ما يخدمش بكذا، ويعدي نهاره معناها في حاله معناها كبيره ياسر، وخاصه في رمضان. سورتو عند الناس اللي هم المدخنين، المدخنين متعودين بالدخان، متعودين بالكذا، ولهذا يزيد عليهم المشكله هذايا ويكبر بهم وينجم يصير فيهم تحكي مشاكل تتوصل به، تنجم يعمل مشاكل في القلب، مشاكل في العروق، مشاكل كذا ويتوتر ونجم تصير برشا حاجات. شكرا دكتور، هذا هو الوضعيه. ميرسي بوكو على المعلومات هذه. كان بحضرنا الدكتور رضا العريف مختص في امراض الجهاز التنفسي.